هالفوضى؟ شنو هالفوضى؟ شنو اللي صاير؟ ايش فيكم؟ شنو اللي قاعد يصير؟ لا جايبين ورد حق بدري ومستانسين لها. تدرين يعني فواز ريلي حبيبي بعد قلبي ما نسى عيد زواجنا، مع ان انا نسيت صدقين. وليش ما يطرشك الورد للبيت؟ لا الهدية الصجيه عاد تلقينها بالبيت. شوفي عاد طقم الماس، سفره، ما يندرى. عليكم بالعافية. عليكم بالعافية. تعالي صوري ويا الورد. روحي. كني حريتها. ما تتقهر. الله يهديكم، ايش تبون فيها؟ خلوها بحالها عاد. اسكتي بس لا تسمعنا، هذول اذفار. يلا مع السلامة. يلا يلا معك معك ماشيين، يلا نتوكل على الله. توكلنا. وعلي عليك يا بدرية، صدقني أنا أكثر الخاطر وأنتي تفتخرين بكل اللي عندك. بدرية راح آخذ منك كل شيء، كل اللي تملكينه هذا أنا راح آخذه منك، وبنشوف من اللي يكسر الخاطر بالآخر. شي خلص؟ خلص. ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله. وهاي شنو؟ اخذت رمز 4-0. شو اسويها؟ Okay. خلاص. 4-0. Okay. كذي خلاص اشتغل. كذي خلص اشتغل. مشكور. بسم الله عليك، انت ليش للحين مو نايم؟ اخوانك ناموا. ها؟ ما ابي. ليش ما تبي؟ ما ابي. انزين. هذا منو بعد؟ ما عليه، إذا ما رديتي اليوم باكر بتردين. أنطر. هسه انت تنام هني؟ يلا ما عليه، دام ابوك سهران. جيبيها. عطني السماعة، ما راح اخذها غصبا علي. لا ما راح تاخذها. لا اخذها. عذور انت العودة، يلا لا تحطين عقلك بعقله. يما ما يصير، السماعة مالتي وهو نسى سماعته، الحين يبي ياخذها غصب. لا يما، هي اصلا مالتي وانا معطيها اياها والحين ما تبي تردها. وين سماعة؟ عطني اهو. لا انت ولا هي، يلا فكوني. زين كذي كله منك. اي زين. شوفي على نفس الايميل راح ادزه لك عشان انت تشوفين التقييم اوضح. شوفي هذه وينها ابتسام للحين ما جات؟ نعم. استاذة صباح الخير. هلا تفضلي. ما يخالف استاذ، انا اليوم ما راح اقدر، ظهري للحين يعورني لا لا لا، خذي راحتك، على راحتك، ارتاحي ويصير خير ان شاء الله، مو مشكلة، خذي راحتك حبيبتي تماما تماما، سلامتك. Okay، يعني بتسجلينها مرضية؟ ان شاء الله اسجل لك اياها مرضية. مشكورة استاذه. حياك الله. يصير خير يا بسومه، يصير خير ان شاء الله.